مرحبا، هذا هو الفصل الأول من مانجا دراغون بول زد الملونة، ويحتوي على 142 صفحة. لذلك اضغط على زر الإعجاب واشترك في القناة لمتابعة سلسلة المانجا. ولنبدأ. كل شيء يبدأ في يوم عادي جدا مع رجل البندقية، وفجأة تسقط مركبة فضائية على الأرض، ويتقدم رجل البندقية ليرى ما هذا. وعندما يصل يجد مركبة على الأرض ويقول: هذا ليس نيزكا. وتخرج من المركبة مخلوقة فضائية وتقول: الإشاعات كانت صحيحة، سكان هذا الكوكب ما زالوا على قيد الحياة. ذلك الوقت كاكاروتو، توقف هناك، مستوى قوتك منخفض جدا، 5 وحدات. يحاول رجل البندقية إطلاق النار عليه، لكن المخلوق يوقفها ويقول: سكان هذا الكوكب قمامة. وفجأة يشعر بطاقة كاكاروتو: أنا قادم إليك يا كاكاروتو. في الجانب الآخر كان بيكولو هناك، ويشعر بطاقة مجهولة، وفجأة يظهر ذلك الشخص أمامه ويسأله: هل أنت كاكاروتو؟ يرد بيكولو: من تكون أنت بحق الجحيم؟ فيرد ذلك الشخص: تظن نفسك قويا جدا؟ دعنا نرى قوتك. فيرد عليه بيكولو: كيف تجرؤ؟ ألا تعرف من أنا؟ ويطلق عليه شعاع طاقة، وبعد أن يتبدد الغبار يبدو أن المخلوق لم يتأثر بشيء. يخاف بيكولو، وفجأة يشعر راديتس بطاقة قوية أخرى فيغادر. أنا قادم إليك يا كاكاروتو. في المشهد الآخر تصل بولما إلى منزل كاميه. مرحبا، هل هناك أحد هنا؟ كنت سأكتفي فقط بالنظر، حتى ولو كانت نظرة واحدة، لكن لم يكن عليك أن تتكلف عناء ذلك. تكلفت عناء إحضار هذه الهدية الصغيرة لك. يا له من شيء، إنه منحرف كعادته. أرى أنك ما زلت لا تحب مسحاتي. يامتشا، ذلك عديم الفائدة. بالمناسبة يا بولما، أين يامتشا؟ لقد رحل مع تين شنهان قبل 5 سنوات، منذ ذلك الحين لم نره. على فكرة، أين لانش؟ أنتم تتشاجرون على كل تفاهة. انسوا ذلك، لا أريد التحدث عنه. انظر، تلك هي منزل المعلم روشي. لن أدعك تهرب يا كاكاروتو. مرحبا، هل هناك أحد؟ هذا أنا غوكو، إنه قريب جدا. مرحبا غوكو. ومن هذا الطفل؟ هذا ابني. ماذا؟ قل لهم مرحبا، اسمه غوهان. رائع، لقد سميته على اسم جدك. حسنا يا غوهان، كم عمرك؟ عمري 4 سنوات. لديه ذيل مثلي تماما. أتذكرون أنني كنت أملك واحدا أيضا؟ يا غوكو، ألا يمر ابنك بأي تغيرات عند ضوء القمر؟ هل يتغير؟ لماذا؟ لا شيء، مجرد فضول. وفجأة بينما كانوا يتحدثون يشعر غوكو بطاقة غريبة وقوية جدا، وفجأة يظهر راديتس. الجميع يصابون بالذعر. ها هو قادم. لقد كبرت كثيرا يا كاكاروتو، أنت مطابق تماما لوالدنا. ما الذي يقوله بحق الجحيم؟ ما الذي حدث لك يا كاكاروتو؟ كانت مهمتك أن تقتل كل مخلوقات هذا الكوكب وتستولي عليه. لماذا لم تنفذ مهمتك؟ لا أعرف من تكون، لكن من الأفضل أن تعود إلى منزلك. حسنا، اذهب الآن. أحذرك أن الكحول مضر جدا. ابتعد عنه. كريلين، أنت لديك ذيل مثلي تماما. أخيرا أدركت هويتي. ماذا تقصد بذلك؟ يقول راديتس: هل نسيتني؟ أخبرني، هل تلقيت ضربة على رأسك عندما كنت صغيرا؟ في تلك اللحظة قال المعلم روشي: غوكو، عندما كنت صغيرا مع الجد غوهان كنت عنيفا جدا، حتى في يوم من الأيام سقطت على رأسك وتغيرت كثيرا. يقول راديتس: هذا يؤكد أن غوكو كان ذلك الطفل الذي أرسل إلى الأرض، ويحذره بأنه يجب أن يستعيد ذاكرته، لأنه من الآن فصاعدا سيعمل معهم. يقول غوكو يسأل مصدوما إن كان هو فعلا ذلك الطفل، ثم يصرخ مطالبا بأن يخبره من هو وماذا يريد. تقول بولما تتساءل بحيرة عن معنى كل هذا. من يكون هذا الشخص وماذا يريد من غوكو؟ يقول غوكو يسأل إن كان كريلين بخير، ويعترف أنها المرة الأولى التي يشعر فيها بشيء كهذا. مجرد الإحساس بوجود ذلك الشخص يخيفه. يقول كريلين: نعم، على ما يعتقد، ويحذر غوكو بأن يكون حذرا جدا، لأن ذلك الشخص قوي للغاية. يقول راديتس يكشف عن هويته صارخا بأنه ليس من هذا الكوكب، بل ولد في كوكب فيجيتا، وينتمي إلى عائلة السايان، أقوى المحاربين في الكون. يقول راديتس: أنا راديتس وأنا أخوك الأكبر. يقول المعلم روشي: لا يمكن. يقول كريلين: غوكو لديه أخ. تقول بولما: هذا لا يصدق، وهل هو كائن فضائي؟ يقول كريلين: إذا كان غوكو كائنا فضائيا فلماذا هو على الأرض؟ يقول غوكو: هراء، توقف عن الكذب. يقول راديتس: الأمر بسيط جدا، كاكاروتو أرسل إلى هذا الكوكب للقضاء على جميع سكانه، ويشرح أن عمل السايان هو البحث عن كواكب ذات بيئة جيدة، ثم إبادة سكانها وبيعها بثمن مرتفع. السياق يكشف راديتس الهدف الأصلي المظلم لغوكو لم يأتي بسلام، بل كأداة لتطهير الأرض وبيعها. يقول راديتس يشرح أنهم يرسلون الأطفال إلى الكواكب الضعيفة مثله، ويضيف أنه بما أن الأرض لديها قمر لكان قد قضى على الجميع خلال بضع سنوات. ثم يقول: توقف عن التظاهر بالبراءة، نحن السيان عندما نكون تحت تأثير القمر المكتمل نظهر قوتنا الحقيقية. يقول غوكو: مهلا، لماذا قلت إن وجود القمر على الأرض ميزة؟ يقول كريلين: إذا قارن بيكولو بهم فسيبدو كشخص طيب. يقول المعلم روشي: إذا كان ما يقوله صحيحا فإن عرقهم هو الأسوأ. السياق يكشف راديتس أن السايان يستخدمون القمر الكامل للتحول، بينما يبدأ روشي وكريلين في إدراك مدى خطورة عرق غوكو. يقول غوكو: لقد قلتها بالفعل، أنا غوكو وقد تربيت في هذا الكوكب، والآن ارحل. أحسنت القول. غوكو أنقذ هذا الكوكب عدة مرات، لذا اذهب.
مستحيل، لا يمكنني الرحيل. كما أرى أخي الصغير يجعل الأمور صعبة علي. في هذه الحالة سأخذ ابنه. لا تقترب، إذا خطوت خطوة أخرى سأقضي عليك، لن تهرب. يقول كريلين لا يصدق أنه هزم غوكو بضربة واحدة. يقول راديتس لغوكو سيأخذ ابنه، وإذا أراد استعادته فعليه أن يطيع أوامره. يعطيه يوما واحدا فقط ليفكر، ويضع له اختبارا. بحلول الغد في نفس هذا الوقت يجب أن يقتل 100 شخص ويترك جثثهم في ذلك المكان. يقول راديتس في نفسه سيكون الأمر سهلا جدا، ويأمل ألا يضطر لقتل ابن أخيه الصغير. يقول المعلم روشي يا إلهي. يقول كريلين لروشي هذا أمر فظيع. السياق يترك راديتس غوكو على الأرض بعد ضربة قاضية، ويأخذ غوهان بالقوة. يقول راديتس لغوكو يكرر أمره بقتل 100 شخص بحلول الغد في نفس الوقت، ويحذره أنه فقط بهذه الطريقة يمكنه الانضمام إليهم، وإن فشل فالجثة الوحيدة التي سيراها ستكون جثة ابنه. يقول المعلم روشي لراديتس يصرخ بأنه مخطئ إذا ظن أن غوكو سيطيعه، لأنه غير قادر على قتل أي شخص. يقول كريلين لراديتس يوبخه قائلا إن استخدام طفل بريء لمخططاته القذرة هو جبن. السياق يستعد راديتس للمغادرة مع غوهان، بينما يحاول أصدقاء غوكو الدفاع عنه بالكلام أمام التهديد الرهيب للطفل. يقول راديتس لغوكو لا تفكر كثيرا في الأمر واقبل، كل هذا أقوله من أجل مصلحتك. ثم بينما يرتفع في الهواء يحذره من أن يفكر حتى في معارضته، لأن قوة قتاله ضعيفة جدا ولا تشكل أي تهديد له. يقول بيكولو لا يقول شيئا، فقط يراقب مختبئا بوجه عابس. السياق صرخ غوكو بكل ما أوتي من قوة وهو يمد يده بيأس نحو ابنه جوهان، وفي التأثير نفسه كان الصغير جوهان يبكي رعبا وهو بين قبضتي راديتس صائحا أبي. ارتفع السياجين الشرير فوق الشاطئ حاملا الطفل الأسير، وبينما كان يحلق بعيدا ألقى بتحذيره إلى غوكو غدا سأنتظر ردك بفارغ الصبر. انطلق راديتس يحلق في السماء بسرعة هائلة، يضحك بقسوة من يأس أخيه وصدى ضحكاته المدوية. ضرب غوكو الرمال بقبضته مالئا المكان بالعجز والشعور بالقلة وهو يصرخ لا. سحقا هرع بولما والمعلم روشي وكريلين لإنقاذه ومساعدته، معتذرين له عن عجزهم عن فعل أي شيء. نادى غوكو غيمته المخروطية بأعلى صوته كينتون، لكن أصدقائه أمسكوا به بالقوة لمنعه، محذرين إياه من أن المضي هكذا سيؤدي به إلى الموت لا محالة. ثبته كريلين بإحكام ووجه إليه اللوم قائلا هل تظن أنك في حالة تسمح لك بالقتال؟ تبا، ماذا يمكنني أن أفعل الآن؟ حاولت بولما تعزية غوكو قائلة إنه من الصعب حتما اكتشاف وجود قريب كهذا، فرد عليها بعزيمة قاطعة لا يهمني ذلك، علي أن ألقن هذا الشخص الدرس الذي يستحقه. في هذه الأثناء حذره المعلم روشية من أن أخاه شخص بالغ القوة، لكن غوكو حلل الموقف واستنتج من المرجح جدا أن نقطة ضعفه الوحيدة هي ذيله. أنا شبه متأكد من أننا إذا أمسكنا بذيله سيفقد كل قوته. ورغم شكوك كريلين في كيفية تحقيق ذلك سلم بأنها فرصتهم الوحيدة. فجأة بينما كانوا يتحدثون قال لهم شخص ما أنتم لا تملكون أي فرصة للفوز. ويظهر بيكولو فيقول له غوكو ماذا تفعل هنا؟ فيرد عليه بأنه كان يتتبع ذلك الشخص. يسأله غوكو إذا كان قد رآه من قبل، فيجيبه نعم هذا صحيح، لكن إذا ذهبت مع هذين الأحمقين الاثنين فلن تكون لديك أي فرصة للفوز، لذلك سأذهب معك. يقول له غوكو لكنك تعلم أن قوته أكبر بكثير من قوتنا. فيرد بيكولو هذا الشخص ليس من السهل هزيمته، ولكن إذا وحدنا قوتنا فسوف نهزمه. فيرد غوكو لكن ماذا ستستفيد أنت من كل هذا؟ لا تفكر بأنني أهتم بحياة ابنك أو بالأرض، لكن هذا الشخص سيكون عقبة كبيرة أمام خططي. بعد أن نهزمه سيكون دورك يا غوكو. A few moments later. بعد ذلك ينطلقان بسرعة نحو راديتس. في الجهة الأخرى كان راديتس مع غوهان الذي لم يتوقف عن البكاء، وعندها وضعه راديتس داخل الكبسولة. بعد ذلك خرج من فتحة الكبسولة ليبحث عن شيء يأكله، لكنه فجأة شعر مرة أخرى بطاقة تبلغ 710 وحدات. إنه قريب جدا، لكن من أين تأتي هذه الطاقة؟ في الجهة الأخرى قال غوكو لبيكولو إنه من الأفضل أن يبدأ بالهبوط حتى لا يلاحظهما راديتس، لكن بيكولو أجابه بأنه سيعرف بقدومهما على أي حال بفضل ذلك الجهاز الغريب الموجود على عينه. في نفس الوقت شعر راديتس بطاقة تبلغ 322 وحدة وأخرى تبلغ 334 وحدة، وفكر في نفسه بأنه من غير المنطقي أن يكون غوكو لأنه لا يعرف مكانه، كما فكر بأن جهاز التتبع هذا لا قيمة له. لا يمكن أن يكون هذا. يظهر غوكو وبيكولو في السماء ثم ينزلان أمام راديتس الذي تفاجأ بشدة. يقول راديتس كما أرى كل شيء أصبح واضحا الآن. لماذا أتيت إلى هذا المكان؟ لقد جئت من أجل ابني. إذن أفهم من كلامك أنك لن تنضم إلى مجموعتنا. إذن تفكر في عصيان أوامر أخيك الأكبر. ليس لدي أي أخ أكبر.
يخلع بيكولو ملابسه استعدادا للقتال، بينما ينظر راديتس إليه مندهشا بسبب ارتفاع قوته بشكل كبير. ويبدأ غوكو بفعل الشيء نفسه. يقول راديتس وهو يضحك بصوت عال: هل تريدان أن تقولان لي إنكما تظنان أنكما قويان بما يكفي؟ بهذا تأكدت الآن أنكما مجرد أحمقين. بعد ذلك يصرخ راديتس قائلا: أنت عار على عائلتنا، لم أعد بحاجة إليك، سأقتلك. وبينما يستعدون للقتال ينطلق راديتس بسرعة ويضربهما من الخلف. إنه سريع جدا، كان من المفترض أن يهاجمنا من الأمام. لن يستغرق الأمر سوى بضع دقائق لهزيمتكما أنتما الاثنين. يجب أن أمسك بذيله، لا أعرف كيف سأفعل ذلك بعد، لكنه الخيار الوحيد. يعود الاثنان للهجوم مرة أخرى، يحاولان ضربه لكنه يتفادى هجماتهما بسهولة، ثم يضربهما بقدميه. بعد ذلك يصعد إلى الأعلى ويطلق عليهما شعاعا من الطاقة، لكنهما يتفاديانه بصعوبة. ثم يظهر خلف غوكو ويوجه له ضربة عنيفة جدا. ينهض غوكو بصعوبة متسائلا إذا كان بيكولو بخير، وعندها نكتشف أن ذراع بيكولو قد قطعت، ومع ذلك يقول بيكولو لغوكو إنه بخير. يسأله غوكو: هل لديك سلاح سري؟ لقد طورت تقنية خارقة جديدة، لكن هذه التقنية تحتاج إلى أن تقاتل بمفردك. في الحقيقة كنت أريد استخدام هذه التقنية ضدك. حسنا، ها أنا قادم. ينطلق غوكو بسرعة مهاجما راديتس، بينما يبدأ بتركيز طاقته. يحاول غوكو الهجوم باستخدام الكاميهاميها، بينما يتفاجأ راديتس بارتفاع قوته. يتفادى راديتس الهجوم، وفي نفس الوقت يكتشف أن قوة بيكولو ارتفعت أيضا إلى 1030 وحدة. يجعل غوكو الهجوم يغير اتجاهه نحو راديتس، لكنه تمكن من إيقافه بهجوم مضاد. وبينما كان على وشك توجيه لكمة قوية إلى غوكو، يكتشف أن قوة بيكولو وصلت إلى 1330 وحدة، لكن كان الأوان قد فات لأن الهجوم أصبح جاهزا. ومع ذلك تمكن راديتس من الانخفاض قليلا فأصابه في ذراعه. هذا الشخص سريع جدا، وعندما كان راديتس على وشك تنفيذ هجوم ضد بيكولو يمسك غوكو بذيله، بينما يستعد بيكولو لاستخدام تقنيته الخارقة. أحسنت يا غوكو. عندها يبدأ راديتس بطلب منه أن يتركه، ويخبره أنه إذا فعل ذلك فسيرحل من هنا بسلام، لكن بيكولو يحذره من القيام بشيء غبي كهذا، ومع ذلك فقد فعلها الأحمق، وبمجرد أن تحرر خانه. وقال له بينما يضع قدمه فوق صدره: لم أتخيل أبدا أنني سأجد شخصا غبيا مثلك. عندها يخرج غوهان بغضب محطم من الكبسولة، ويبدأ غوهان بصراخ، مما يصدم راديتس بسبب قوة غوهان التي وصلت إلى 1307 وحدات. بعد ذلك ينطلق بسرعة نحو عمه ويضربه برأسه الصلب الذي يشبه رأس دورايمون. يبدأ راديتس بالتمايل كالسكير، وفي تلك اللحظة يعود غوكو للإمساك به. يصرخ غوكو بقوة على بيكولو لكي يطلق تقنيته الخارقة، وعندها يسقط الأخوان، وقد أصبح في صدر كل واحد منهما ثقب كبير. ثم يقول بيكولو لراديتس: هذا ما كنت تستحقه منذ البداية. يقول راديتس وهو في حالة صدمة: كيف يمكن لأشخاص بمستوى قوة منخفض كهذا أن يهزموني، رغم أن كاكاروت اضطر إلى التضحية بنفسه. يقترب منه بيكولو ويقول: أحمق، غوكو سيعود إلى الحياة قريبا جدا. كان بيكولو يقصد كرات التنين وكل ذلك. ثم ننتقل إلى الصفحة التالية. يخبره أن أصدقائه سيأتون خلال عام واحد فقط، وأنهم أقوى منه بكثير. يغضب بيكولو ويقتله فورا. بعد فترة تصل بولما وكريلين والعجوز في المركبة الأرضية، أو لا أعرف ما هي. وفي مكان آخر بعيد جدا ولا نعرف أين هو، نرى رجلا أصلعا يقول إن راديتس قد مات. فيرد عليه الأمير: كان عديم الفائدة، إنه عار أنه سمح لهؤلاء الأشخاص الضعفاء جدا بأن يهزموه. وبعد محادثة لا فائدة منها يقررون الذهاب إلى الأرض.